يا مساء الفل، يا مساء الورد، يا مساء الياسمين على الأحبة الغاليين. كي راكم البنات؟ إن شاء الله تكونوا كامل لاباس وفي صحة جيدة. كالعادة والمعتاد نبداو بذكر الله والصلاة والسلام على رسول الله. البنات، اليوم جيتكم بهذا الموديل، بهاد les fleurs. ان شاء الله ايامكم كامل تكون ورد وياسمين وفل وعطر وكل الاشياء الجميله. Bon البنات، نظرا ل تساؤلات بعض المشتركات و اللي قال لك بلي راكي مغيبه على القناه، وصح راني مغيبه على القناه، جيت باش نشارك معكم هذا الموديل. ما الحقيقة ما خيطتهش معكم، ولكن معليش، قلت نصوره ونشاركه مع احباباتي باش تدو فكرة وتدو. Bon البنات، هذا الموديل اللي كيما تعرفوا تاع المخدة تاع الكشكشه اللي دارت حاله، ما كاش خياطة في الجزائر ما خدمتهش، وصراحة يستاهل ولانه موديل جميل جميل جدا. Voilà البنات، bon الا كم باغيين، نظن بلي راهم كاينين بزاف قنوات داروه، لذلك انا ما درتهش. الا كم باغيين نديره لكم خلوا لي في ال commentaire وماشي مشكل، نديره لحباباتي بكل سرور. Voilà البنات، جيتكم بهاد la couette، تشوفوا فيها couleur تهبل، هذيك ال vert الهادئه، ال vert شابه، vert شابه بزاف. كيما voilà درت لها هاد la couleur mauve، mauve تاني clair، couleur تاع عرايس. Voilà البنات، كيما تعرفوني دائما نخدم ب la ouate silicone، la fibre silicone، حاجة شابه، حاجة qualité. كيما راكم تشوفوا البنات، هذا الموديل راني درته مع ربعه تاع المخايد، زوج في ال simple وزوج هادو تاع الكشكشه. Tissu فيتنام، qualité تاعه شابه بزاف و la couleur تاعه تاني تهبل. كيما قلت لكم في الاول، درت هادو زوج تاع les jetés. Bon هادو راني خدمتهم معكم من قبل البنات، حطيتهم غير ديكور لخاطش يعطوا نظره شابه للموديل. La couette تاعي البنات، انا toujours ندير فيها 2 مترات و60، 2 مترات و70، نبغي نوفيها باش تجيني طايحة مع les côtés. Voilà la ouate كيما قلت لكم سيليكوني، حاجة تهدر على روحها ما شاء الله. البنات شوف، même نتوما ننصحكم باش تولي تخدموا، كاين بزاف خياطات راهم يخدموا les couettes، لانه صراحة مشروع لاباس به. راهم يدفعوا عند الناس اللي عندهم les machines spéciales، قولوا لهم يهدركم بالسيليكوني، لانه شوف تكسبوا مشتريات، تكسبوا زبائن، لانها جوده ممتازه، ماشي رائعه، ممتازه. انا les clients تاعي، بالنسبة ليا les clients تاعي ندير لهم غير بهاد la ouate السيليكوني. كاين الناس اللي يعرفوها، كاين بزاف اللي راهم يعرفوها. هذه هي البنات. بالنسبة للزبائن تاوعي، لان راه عندي زبائن في القناة الحمد لله يا ربي، وناس شراو عليا ويبغوا يشرو عليا ودائما يسقسوني، نقول لهم هذا الموديل راه متوفر فيه زوج تاع les couleurs. Déjà راه كاين، شوف هذا الكتان تاع les fleurs فيه بزاف اشكال وبزاف، بصح هذا متوفر فيه زوج تاع les couleurs، كاين كيما هكا وكاين في ال rose. راهم يجهزوا موديل شباب والوان تاع عرايس. شوفوا هاد الموف البنات اللي فيه تهبل صراحه. La couleur ماهيش تبان غاية لان الاضاءة تاع النهار راحت، راهي تبان شوية مبدله، لكنه mauve clair، جاي موف شباب. نرجعوا البنات للموضوع تاعنا. بالنسبة للزبائن تاوعي، نقول لهم باللي اللي بغات تشري المنتوج تاعنا غادي نخلي لكم رقم الهاتف، تواصلوا معنا في الواتساب ولا في الفايبر. التوصيل راه كاين لكامل الولايات والدفع عند الاستلام. هذه هي البنات. وبالنسبة للخياطات اللي راهم معايا، الا بغيتوا اي حاجه، اي استفسار وبغيتوني نخدم معكم هذه المخدة، خلوا لي في ال commentaire ونخدمها معكم. هذه هي البنات، ان شاء الله يكون عجبكم الموديل تاع نهار اليوم، و اللي عجبها الموديل دير j'aime ودير partage للفيديو. البنات عاونوني بال partage، لانه صراحة القناة ماتت، نعاود ننشطوها شويه، نعاودو نحيوها شويه. وانا من ناحيتي كما وعدتكم، كما وعدت مشتركاتي العزيزات، راح نحط معكم كاع les modèles اللي يخرجوا من عندي. مؤخرا ما كنتش نحط لانه الله غالب كان عندي ضغط شوية في الخدمه. نديرو ان شاء الله حصة ونديرو. شوفوا البنات، هكا راه يبان هذاك الموف، هكا normalement راه يبان. Voilà راه يبان الموف تاعو تهبل، la couleur تاع عرايس. راه موضوع نديرو حصة حول، الا بغيتو خلوا لي البنات، خلوا لي رايكم لتحت، ندير لكم نهار، ندير لكم فيديو فيه على ال projet تاعي، est-ce que نجحت فيه، ما نجحت فيه، كي درت بديته، كي درت طورته. وين حبست، وين لاشيت، وين عاودت وقفت، وين كاين بزاف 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 تفاصيل. نديروا فيديو مفصل طبعا، هذا اذا حبيتوا نديروا فيديو مفصل. خلوا لي الاراء تاعكم في ال commentaire، وتهلاو لي البنات في القناة لانها راهي تاعكم قبل ما تكون تاعي. تهلاو فيها بال partage، ب les j'aime. اللي عجبها الفيديو تبارطاجيه مع صحاباتها، ولا راهي اول مرة تشوفيه نقول لها مرحبا بك حبيبتي، شرفينا بالاشتراك تاعكم. تهلاو في رواحتكم البنات، والقادم احلى ان شاء الله. مع السلامه.